حمدوا ربي ودروا الله. اما الطفل ما يصرى فيه والو، راه في حاله حرجه. قاد احنا ندعو ربي انه ينوضه بسلامه. اقسم بالله لا نخلفوا تار. غادي يقول لك كلمة ياك، غادي يقول لك كلمة ياك، تصرا في الطفل حاجة. ها انا واحد من الناس، الجيش تاعي نصدم عليكم. ايوا خليها وين توصل توصل. اذا ما بديتهاش انا الحرب ما تبداش. اتقي الله. لا انتم وريني وريني دخلوا وريني الناس باش تتقي الله. ما تجيبيش بالتقيه نتاعك. هل انت صحيح لك اصول مغربية؟ هل انت لك اصول مسلمة؟ ولا تستعمل لي التقيه؟ ترضى هاك؟ المنهمرات المبكيات والنجمات. عقلت وجوههم شاشرة les Algériens، تعرفوها؟ هيا دبر راسك، فرحوني يا دم الشهداء ما يروحش غير هكا. هيا شاشرة اللعبة راه بدا. تحركوا في اوروبا، تحركوا في كل شيء. يلا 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 يلا، خلي ربها تبردل بردلها. هيا ما بقات عشرة. Parce que لو كان نتوما صديتوا لهاد الحتالة، احنا ما نوصلوش لهاد الموصل. حنا راكم جو عندنا ونستقبلوكم وندور وكتا وكتا كاع. الا غلطنا نقول لكم غلطنا يا بصح انا ما نغلطش في الرموز. وين تغلط في الرموز؟ سبيت ودرت وسبيت هذاك النقش تاعكم يا، لكن ما وصلتش اني هنت الراية تاعكم. طفل صغير، طفل صغير ينضرب في وسط من يا اروح عندي انا، اروح عندي انا ضربني او لا انا سروال نقلعه لك. اروح عندي انا، حاشا خوتي يا، حاشا الناس اللي ما تستاهلش. شكون راه يقول لك باردين وراه يعمم؟ انا لا اعمم، انني على هذا المرخص اللي داروا هذا الجرم. لا من بعد يجي عندك المحنط يقول لك اليد ممدوده. اي يد ممدوده تاعك؟ ما تخدي مع الفلسطينيين تقول يد ممدوده. اي يد ممدوده تاع الخيانة؟ انك تعلم نصف الشعب تاعك كره شعب الجزائر. هيا ترضوا انتم اخوتنا، ترضوا طفل صغير جاي يشجعكم داخل وانتم تقولوا لنا خوا خوا. هذا راه في غيبوبة، هذا راه في علاه نقدروا نديروا حرب.